اللهم أعز الإسلام والمسلمين. آمين. وانصر عبادك الموحدين. آمين. واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. آمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين. آمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين. آمين. وأمنهم في أوطانهم. آمين. واجمع شملهم. آمين. ووحد كلمتهم على الحق. وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم. اللهم وجنبهم الخلاف والفتن ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين بتوفيقك، وأيده بتأييدك، وأعز به دينك، وألبسه ثوب الصحة والعافية يا رب العالمين. اللهم وفقه وولي عهده لما تحب وترضى يا سميع الدعاء. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر. لا